وشكرا لهاد الناس كلهم اللي مواكبين هذا الحدث وواقفين معنا، والحمد لله اللي حنا مغاربة وفي الدولة المغربية الشريفه. اللهم لك الحمد، دازت الامور كلها في امان الله وحفظه. كل شيء داز على ما يرام، الامور غادية كيف بغى القضاء، وحنايا كنتسناو كيف ما كيتسناو كاع الناس. هذا هو رايي اللي غادي نعطي انا في هذا الموضوع هذا. شكرا شكرا. الحمد لله اللي حنا مغاربه، نرفعوا راسنا ونقولوا حنا مغاربه، اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد، الحمد لله، الحمد. يعني كتبان الحالة ديالو زوينه، الحمد لله، اللهم لك الحمد. اصلا هذاك هو طبعه، هذاك هو طبعه. انا فاش شفتو راه جاب الله بحال كنتفرج فيه في شي فيديو، هذاك هو الطبع ديالو، هكاك على نيتو، حنا كاملين هكاك. هو دابا الحمد لله يعني ممتثل، ما كاين حتى شي حاجه، اللهم لك الحمد. راه تحت ايادي امينه، تحت ايادي امينه، وحنا عندنا ثقة كبيرة في البلاد ديالنا وفي الوطن ديالنا وفي القضاء ديالنا، وعاش الملك.